معك حق بهالحكي، معك حق أكيد. اليوم الوضع هذا اللي وصل له أبي هو كله بسببه، كان بسبب قلة وعيه وبسبب أخطائه يلي عملها. ما كنت حابة إنك تشوف أولادك عم يحكوا هيك. يا ريتك ما عطيتهم شي ولا ضحيت بحياتك كرمال يعيشوا حياة حلوة ويرتاحوا. ما كنت اضطريت تنحط بهيك موقف اليوم. شو قصدك بهالحكي؟ ها؟ بنتي، بضل أخوكي. أخي؟ أخي يلي ما بيحترم أبي بدك يعني أنا أحترمه؟ أنا ما بحترم غير شخص بحياتي واللي هو أبي. أنا بترجاك هلأ قدام الكل لا تجرح أهلي بكلامك. نحن ما عاد نتحمل هالحكي وما عاد بدنا منك أي شيء. بترجاك لا عاد تحكي أي شيء يجرح أبي أو يزعله، بكفي كل شيء صار. لا تبكي بنتي. الحب بخلي الواحد يضحي بكل شيء مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا. وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي!